تبقاش تتوهرن عليا صاحبي. اسمعني رابي فور، توحشتوني؟ انا تاني المدرسة القديمة، لا image لا hommage، لا refrain لا frein، لا édition لا promotion، لا vidéo clip لا يوتيوب، وكاع كيما هاك نركب لك ال choc. الدرس واحد، jamais لا دير ثقة في كاش واحد، لا ام لا اب لا اخ لا اخت لا ولد لا بنت، خاطش غادي غير تتقود كاع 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 تلقى روحك واحد. درس الزاوج، jamais تتزوج مع وحده اللي كاع نهار تهرج كي زراوج، تولد لك الاول تزيد لك الزاوج، تضربك بخلع تطلقك معوج. درس الثالث، كي تكون فايت تشوف شمايت، ما تقطعش direct تروح ريح معاهم بالخف ومن بعد فقلت تبسم شوية وتعلم تفحت. درس الرابع، ما تعيش طامع، دير possible تاعك باش تكون قانع، تكل على جيبك ماشي الدراع، لا دنيا مازال ما عطاتك، كاين بزاف ناس راها تقارع. درس خامس، حرز مطلامس، هنودا مساكين غير داو الشيعة، جزائري مدقلس يضربك بسحور يردك الدهس. درس السادس، دس لا قعدت غير تاكل وتلبس، كاش نهار غادي تحبس، كي تشوفها تزيرت بزاف ما ديرش الحس وتروح للحبس، كاجي دير مسدس. درس السابع، قرا العلم النافع، خطيك من ال X vidéos، خيما غادي تخوي المدفع كاع وما يبقاش باش تدافع، كي تشوف احمد شوية روح للجامع. درس الثامن، ليق لك تامن، ماشي غير تصلي كيما هاك، ليق تتمعن، وكي تصدق صدق بزاف ماشي تعطي 2000، صدق دايما. درس تاسع، تعلم تسمع، وإلا سمعت كلام ربي ليق عينك تدمع، كي تشوف الشعب مشعشع ما شقاش تنخلع، اللي ما فيه نفع غير دفع. درس العاشر، ليق لك تهاجر، شا تقعد دير مع وحده سموها هاجر، وتما في الغربة ليق لك تعرف شا تعاشر، ناس تما وعرت ما ولاتش تتعاشر. درس 11، خطيك من الصاروخ يقضبوك الحناش. درس 12، دير sport تعلم la nage. درس 13، كي تخدعك وحده دور la page. درس 14، partage يساوي piratage. درس 15، خطيك من ال rose وال vert pistache. درس 16، إلا كنت انوش غير ربي ال moustache. درس 17، كي يعطوك دراهم jamais تقول هادو تاعش. درس 18، سقم فمك وخطيك من الكلام الفاحش. درس 19، عاود اقرا هذاك الدرس 17. درس 20، خطيك من اللي عندها اقل من 20. الدرس 21، jamais لا تخرب في واحد مسكين. درس 22، ما تحكيش بزاف مع اللي راسه خشين. درس 23، jamais لا تدابز بالسكين. درس 24، كي تاكل صفعة خلف 20. درس 25، بالك تغلط وتعاود تولي حنين. درس 26، ما تاكلش الكفتة بلا الوالدين. درس 27، ما تمسحش الدمعة تاع واحد اخرين. درس 28، ما تسلفش الواحد اللي فيه الدين. درس 29، ما تسهر ما تبرح بالملايين. درس 30، ما تهدرش بزاف على وحدين ميتين. درس 31، ما تبقاش كحل على اللي فايتين. درس 32، حرام عليك لا تاكل جيلاتين. درس 33، خطيك من la dope كل غير بروتين. درس 34، تريني بال carb وال créatine. درس 35، ما تخليش ولادك ياكلوا في la cantine. درس 36، كي تبغي تاكل قرا سورة التين. درس 37، ما تزيدش تسيبورتي الارجنتين. درس 38، ليك تخرج راسك من la routine. درس 39، روح المكة مشي l'Amérique latine. درس 40، ما بقاوش الرجال باقي غير تفرعين. درس 41، كاع راهم مفرعين. درس 42، كاع راهم مفرعين. درس 43، كاع راهم مفرعين. درس 44، كاع راهم مفرعين. درس 45، كاع راهم مفرعين. درس 46، شاكير شاكير ما تزعفش ما تزعفش. درس 47، حرز القليط يضربوك بعين. درس 48، ما تشعلش كارو كي يكونوا ناس مجمعين. درس 49، حفظ السر كيما الالف عين. الدرس 50، العرب مشي خانزين. درس 51، زواوة ماشي مدقلسين. درس 52، قراوة ماشي مخنزين. درس 53، واه انا عربي و50. درس 54، عنصريين كاع يجو حابسين. درس 55، jamais لا تصاحب اللحاسين. درس 56، jamais لا تخدم على الفياسين. درس 57، هالجمعة قرا سورة ياسين. درس 58، أكد لي للآية 59. درس 60، لقلك تحفظ ال60. درس 61، تكون حمار ما تهدرش في الدين. درس 62، اسمع شوية الشيخ شمس الدين. درس 63، ضرب كرافاطة وال costume. درس 64، غلغل شوية اللي راهم حاسدين. درس 65، évitez 66. درس 67، ما تديش من gauche والكيراتين. درس 68، après l'Algérie Palestine. درس 69، يعرفوها غير صحاب la médecine. درس 70، بيبان الجنة قاع راهم بلعين. درس 71 تاع جهنم راهم شرعين. درس 72 أئمة راهم نوعين. درس 73 مؤمنين مطوعين. درس 74 صحاب الحلال مجوعين. درس 75 صحاب الحرام مطلعين. درس 76 الأزواج مضبعين. درس 77 الزوجات مصبعين. درس 78 بالديات مشبعين. درس 79 بالعنوسة مطبعين. درس 80 اللي ياكلوا رمضان يموتوا ندمانين. درس 81 اللي يقلك تصوم بنهار اثنين. درس 82 jamais تأمن في الحشمانين. درس 83 ما تخرقش القوانين. درس 84 اللي يقلك تخرق الطحانين. درس 85 راهم بزاف المساجين. درس 86 الطبة قاع راهم مجانين. درس 87 في الثقافة قاع عيانين. درس 88 في السياسة فنانين. درس 89 وين الملايين. درس 90 اللي قلك تكون تضربها في التسعين. درس 91 مازلنا في الحكم تاع فرعون. درس 92 مع الناس اللي تمنع الماعون. درس 93 الشيطان يبقى ملعون. درس 94 ربي الله يبقى في العون. درس 95 ما يخلي تا واحد مغبون. درس 96 شفنا كورونا والطاعون. درس 97 وهذا غير عذاب الهون. درس 98 عشنا مع بني كلبون. درس 99 حرز زيد فوطي لا عقون. درس 100 دايما اسمع هذا الغنية. اسمعني رابي فور ركب لك الشوك. شا شا شاكير.